la série les vidéos où on va voir كيفاش غادي نخدمو باللوجيسيال لاتيك. لاتيك هو ان لوجيسيال اللي كيخلينا نكريو دي تكست بروفيسيونيل دي بي دي اف برينسيبالمون واللي كيعطينا البوسيبيليتي ديال انه نبيرسوناليزيو البي دي اف ديالنا وكيدير هو الميزون باج وكيدير بزاف لي زوبيراسيون اللي في الوورد كيكونوا مانويل خاصنا نديروهم مثلا بحال طابل دو ماتيير هو كيديرو بوحدو بأون سول كوموند النيميروطاسيون هو كيديرها بوحدو لونتيت وداكشي كامل كيتقاد بروفيسيونيلمون بلا هادوك المشاكل اللي كيوقعوا في الوورد. و تا الديكور ديال لو دوكيمون فاش كيكون مكتوب بلاتيك كتكون مختلفه بزاف على الوورد. هاد لاتيك هذا باش انستاليوه كيحتاج دو لوجيسيال في ويندوز كيحتاج تكست ميكر وهذا على حسب سيستم ديكسبلوطاسيون بالنسبه لويندوز هو كنتيليشارجيوه وكنانستاليوه وهذا سي ان اديتور دو تكست يعني كنكتبو فيه لو تكست ديالنا. والثاني هو ميك تكست. هذا ميك تكست هو بحال كومبيلاتور يعني كيشد هذاك التكست اللي كتبنا في تكست ميكر وكيردو بي دي اف كيردو بي دي اف وباش نانستاليوه حتى هو كنتيليشارجيو وحده من هاد لي فيرسيون على حسب سيستم ديكسبلوطاسيون اللي بغينا. ابري فاش كنتيليشارجيوهم بجوج وكنانستاليوهم بجوج كنخدمو تكست ميكر هو هذا كيعطينا هاد الانترفاس الاغلبيه كتكون هكا انيسيالمون فيها بزاف لي بارتي. كاينه لا بارتي منو اللي الفوق كاينه لا بارتي ديال لي سيمبول فيها بزاف لي سيمبول هنايا وكاينه لا بارتي ديال لو تكست فاش كنكتبو هي هادي اللي الوسط. هنا كيبان لو بي دي اف ديالنا وهنا كيكون لي ميساج ديال اللوجيسيال يعني الا كان شي ايرور ولا شي مشكل في الدوكيمون ولا الدوكيمون خدام مزيان كيتكتب لينا هنايا. هنا كيحسب لينا العدد ديال لي لين والعدد ديال لي كولون اللي كاينين في الدوكيمون يعني ممكن نعرفوا شحال من سطر في الدوكيمون شحال من مو في الدوكيمون اكسيتيرا كيعطي بزاف المعلومات هنايا. باش نكريو دوكيمون جديد كنمشيو لهاد ليكون هادي نوفو كيعطينا نوفو دوكيمون. هاد نوفو دوكيمون هذا هنا كنكتبو لي كوموند اللي بغينا. لو بروبليم هو انه لاتيك خدام بدي كوموند يعني ما يمكنش نكتبو غير هكا نجيو نكتبو غير تكست بحال هكا ونديرو ليه هنا وحنا كتبنا تكست باش يعطينا البي دي اف خاصنا نديرو كومبيلي. الا درنا كومبيلي غيعطينا مشاكل اللي غنشوفوهم من بعد. باش نتفاداو المشكل اول حاجه بالنسبه لان ديبيتون كيمشي للاسيستون كنديرو نوفو دوكيمون لاتيك يقدر يقد لينا حتى اون بريزونطاسيون بحال باوربوينت نوفو دوكيمون وكنختاروا لو تيب ديال لو دوكيمون اللي بغينا واش ارتيكل ولا رابور ولا لتر ولا بوك يعني كتاب ولا بيمر يعني بريزونطاسيون نختاروا بوك. من بعد كنشوفوا لو تيب لي دوطر اوبسيون لاندسكيب واش الاخر على الطول ولا العرض. كاين بزاف لي زوبسيون هنايا وان سايد تو كولومز الا بغينا نكتبو بحال جورنال جوج ديال لي كولون يكون مقسم على جوج تايتل بيج الا بغينا نكتبو غير لا باج دو غارد. هنا كنكتبو كنختارو لا تاي لا بوليس تاع الكتابه اغلبيه كنختارو 12. لا باج كاين بزاف الانواع لي باج ولكن كنخليو A4 اللي كنستعملو بزاف. لونغ اوداج كنخليو UTF 8. لوتور كنكتبو سميت لوتور هنايا ولو تيتر الا بغينا نكتبوهم من دابا. ابري هنا كنختاروا لا لونغ باش غنكتبو تقريبا كاينين لي لونغ كاملين كنختاروا لا لونغ اللي بغينا فرنش ولا فرونسي سي لا ميم شوز. وهنا كنزيدو هاد الباكاج ديال الجيومتري كيمكننا انه نتحكموا في لي بور ديال الدوكيمون. هنا هي لا مارج ديال اللي كاينه في الليفت الى اليسار
انا لا مارج ديال اليمين 2 سنتيمتر، انا ديال التوب الفوق، انا ديال البوطوم لتحت. كاينين عاوتاني دي باكاج اللي كنستعملوهم بزاف ولكن دابا ما غنحتاجو والو. هذا ديال المات AMS، هذا ديال المات. كنديرو اوكي كيعطينا هادو. فان دوكيمون لاتيك كاينين جوج لي بارتي، لا بارتي اللي قبل بيجان دوكيمنت هي لا بارتي فاش كيكونوا لي باكاج يعني لي زوتي اللي غنحتاجو في الدوكيمون. يعني محتاجين نكتبو فورمول ماتيماتيك خاص هادو يكونوا، هاد الثلاثه يكونوا. محتاجين نكتبو فرونسي خاص هادو يكونوا. وهذا كيبريسيزي سميتو لو تيب ديال الدوكيمون، دوك لي بارامتر اللي اختارينا قبيله. وهذا ديال لي مارج، وهذا لوتور اللي زدنا قبيله. الداخل ديال هاد بيجان دوكيمنت و ان دوكيمنت فاش كنكتبو هنا كنكتبو التكست ديالنا، وهنا نقدروا نكتبو اي حاجه ونديرو كومبيلي. هاد البوطون هذا هو اللي كيخلينا ندوزو من الكود للدوكيمون PDF. كيقول لينا بلي ان دوكيمون دوا تاتر سوفغاردي، يعني خاصنا ضروري انغوجيستريو بهاد الدوكيمون ديالنا عاد نكومبيليو. انغوجيستريو دغيا باي سميه انغوجيسترينا عاد انغوجيسترا. من بعد الا درنا كومبيلي كيعطينا الدوكيمون ديالنا او الدوكيمون PDF. وإلا بغينا نخدموه في الاكستيريور يعني انه يخدم برا ديال اللوجيسيال كنمشيو لهنا كنكليكيو على هادي وكيعطي لينا هنا ها هو الدوكيمون ديالنا PDF. وداكشي اللي كتبنا فيه باج وحده. والدوكيمون بيان سور كنلقاوه حدا لو دوكيمون لاتيك. PDF كنلقاوه في نفس لومبلاسمون فاش كاين الدوكيمون اللي انجسترينا دابا. هادي لا بروميير بارتي. بما انه كتبنا كتاب غنبغيو نديرو فيه دي شابيتر دي تيتر. هاد لي شابيتر هادو هما هادو كاينه بارتي، شابيتر، سيكسيون، سوبسيكسيون، سوبسيكسيون، باراغراف وعاد سوب باراغراف بهاد الترتيب هذاك تحت. نقدروا ما نديروش بارتي الا ما بغيناش ولا شابيتر ونديرو سيكسيون ديريكت، ولكن الاغلبيه كنحترموا هاد الترتيب. مثلا بارتي ونديرو سميتها بارتي A1 وكيعطينا واش نديرو ليها النيميروطاسيون ولا لا، واش نيميروطيها ولا لا. خليو نيميروطاسيون كيكتب بارتي 1. الا بغينا نديرو بارتي 2 كنعاودو نفس الحاجه نمشيو لهنا، ولا كنجيو ديريكت لهنا وكنكتبوها بالكلافي بارت هو راه كيكمل وكنديرو بارتي 2. الا بغينا دي شابيتر لداخل ديال هاد لي بارتي هادو كنمشيو لهنا وكنديرو شابيتر كيعطينا عاوتاني نيميروطاسيون كنديرو عاوتاني شابيتر 1 نديرو اوكي وهو كتبها. وفاش كنعرفو لو كود نقدروا نرجعو نكتبو ديريكت هو راه شابتر 2 مينيسكول بيان سور شابتر 1 شابيتر 2. ودابا فاش غنكومبيليو لو فيشيي غيعطينا ها هو شابيتر 1 هي البارتي بروميير بارتي هي بارتي 1. هذا شابيتر 1 هي سميتو شابيتر 1 وهنا شابيتر 2 سميتو شابيتر 2 وهكاك بارتي 2 هي وهكاك. الا حيدنا هاد وان سايد هنايا درنا كومبيلي غنلقاو بلي ابري لا بارتي كيخلي باج فيد عاد كيبدا، وابري لو شابيتر نفس الحاجه باج فيد عاد كيدوز للبارتي الاخرى. داكشي علاش كنديرو وان سايد باش ما يبداش يخلي دي باج فيد هنايا. هيا وان سايد وغيرجع الدوكيمون ديالنا كما بغينا. لا بيرسوناليزاسيون ديال الطريقه باش كيتكتب ليه شابيتر وداكشي راه غنجيو ليه من بعد. دابا حنا عرفنا كيفاش كنكتبو كنديرو لي بارتي لي شابيتر لي سيكسيون اكسيتيرا. و باراغراف راه ما عندهاش نيميروطاسيون. نقدروا نجيو لهنا ونديرو باراغراف وغيعطينا واش نيميروطي ولا لا. الا درنا نون نيميروطي ودرنا هكا غيعطينا باراغراف هكا. هو بدا لينا باراغراف هي سميتها ونقدروا نجيو هنا وغيكتب لينا سميت الباراغراف.
هاي سميت الباراغراف هنايا اون غرا، وموراها غيدير كيكتب الكونتوني ديال الباراغراف. نقدروا نخليو هاد الداخل هذا خاوي، وغيدير باراغراف سميتو يكتب موراها. نقدروا نكتبو قبل الباراغراف باش نشوفو لا ديفيرونس. كينقز سطر، هاد كينقز سطر هادي نقدروا نديروها باراغراف ولا بسوب باراغراف اللي كاينه حتى هي هنايا، كيدير نفس الحاجه تقريبا. ولا نديرو دو سلاش، هاد سلاش هادي كتدار بكون بالت اللي حدا اسباس وويت. ويت ماشي اللي كاينه في الكلافي اللي على اليمين، ولكن اللي كاينه الفوق، بحال اروباس. اروباس الت و زيرو، الت وويت كيعطينا سلاش. دو سلاش كيعطينا كيرجع لا ليني. ولكن باش نديرو دو سلاش خاصنا ضروري نديرو تكون شي حاجه قبل منها باش يقد ينزل. الا درنا دو سلاش غير هكاك بلا ما تكون تكست قبل منها كيعطينا ايرور هنايا. there is no line here to end، قالك ما كاينش شي ليني اللي ينقزها الاخر لا ليني الاخرى. هذه اول ايرور، و ايرور فريكونت اللي كيلقاو الناس. هادشي بالنسبه للتكست. بالنسبه لي فورمول، باش نكتبو فورمول ماتيماتيك الا جينا غير كتبنا الفا بحال هكا ولا ايبسيلون ودرنا اوكي كيعطينا ميسين دولار انسرتد. لي فورمول ماتيماتيك ديما كيتكتبوا بين دولار، خاصهم يكونوا خضرين، يعني كنبداوهم بدولار وكنساليوهم بدولار. وإلا دابا درنا كومبيلي غادي يعطينا هو ايبسيلون. نقدروا نكبروا الدوكيومون باش يبان لينا. كنا في لابارتي 2 هي الكتابه ديالنا وهو ايبسيلون. كنلاحظوا بلي ايبسيلون تكتب ديريكت تحت قدام الكتبه. الا بغينا يكون الوسط كنزيدو جوج لي دولار. الا زدنا جوج لي دولار غتكتب الوسط هو جا لهنا. نقدروا نكبروا من هنا، نكبروا لو تكست هو اكس ايبسيلون جا من هنا. التكبير ديال الدوكيومون بي دي اف هنايا والتصغير ديالو هنايا، الريكلاج ديالو هنا يرجع ليطا انيسيال. فاش كنديرو دو دولار يعني انه سونطري و نفس وكيكتب الفورمول. الفورمول هي بين جوج لي دولار، فورمول ماتيماتيك بين جوج لي دولار. الا زدنا جوج اخرين راه كتعني لينا بلي لا فورمول ماتيماتيك غتسونطرا، غتولي سونطري. نفس الحاجه بالنسبه للتكست. الا بغينا نسونطريو كنسيليكسيونيو كنمشيو لهنا، هذه هي سنتر. كيديروا بين بيغان سنتر و اند سنتر. درنا كومبيلي غيجي التكست لوست. نفس الحاجه يقدر يكون سونطري و هادي غرا. الا بغينا اون غرا ها هو، و الا بغينا اون ايتاليك، بغينا شي تكست اون ايتاليك و غرا نديرو هكا. هو التكست غرا وماشي ايتاليك، وهذا ايتاليك وماشي وغرا. نزلو ليه نشوفوه ايتاليك وغرا. هادو بالنسبه هادو بحال قلنا لي باز ديال داك. الحاجه الاولى كنستعملو اسيستون باش نكريو دوكيومون كيعاوننا في لي دوكيومون، و ابري كان باش نكتبو تكست كنكتبوه ديريكت بين بيغان دوكيومون اند دوكيومون. و لي باراغراف و لي شابيتر هما هنايا، لي ريفيرونس هنا، ولكن لي ريفيرونس تنجيو ليهم. هادي الا بغينا نكبرو واحد الكتبه ولا نصغروها كاين بزاف لي فورم. مثلا الا كتبنا لارج كيعطينا بيغان لارج و اند لارج، ونكتبو اي كلمه هنايا لو وغيكتبها بلا تاي لارج باش تبان بلي راه لارج نيت. غنكومباريوها مع وحده برا ديال لارج غنشوفو الفرق بيناتهم.
هادي نورمال وهادي لارج. ونفس الحاجة إلا بدلنا هاد لارج نديرو لارج صغيرة ال مينيسكول ماجيسكول، كتزيد تصغر شوية. المهم راه قاع لي تاي كاينين هنايا. الميثود اخرى باش نرجعو للسطر، شفنا دو ميثود. الميثود الاولى باراغراف ولا سوب باراغراف، والميثود الثانيه هي نديرو دو سلاش. الميثود الثالثه هي نخليو غير سطر بيناتهم. الا خلينا سطر بيناتهم كتنزل لتحت. وكنلاحظوا بلي راه هادي كيعطينا النيميروطاسيون ديال لي ليني، الليني 1 حتى الليني 22. وإلا كان شي بروبليم في شي بلاصه، مثلا درنا دولار هنايا غيعطينا بلي في لا ليني 21 كاين بروبليم. لا ليني 21 كاين بروبليم. شنو هو البروبليم؟ ميسين دولار، يعني انه جا كيقرا فهم هادشي كامل، بدا كيكتب هادشي كامل توصل لهاد الدولار. مورا الدولار بقى كيقلب على دولار اخر باش يعرف فين تسالات الفورمول، ما لقاش، لقى غير ان دوكيمون. داكشي علاش قال لك ميسين دولار. داكشي علاش الا زدنا دولار اخر واخا ما كتبنا والو بيناتهم، ولكن غيقراها عادي. نفس الحاجه بالنسبه لي سامبول بحال هكا، الا خليناه بحال هكا وكتبناه غيعطينا نفس الحاجه ميسين دولار. ميسين دولار علاش؟ حيت هذا سامبول ماتيماتيك خاصو تكتب لداخل ديال لي دولار. لا زون الثالثه اللي قلنا دوكيمون لاتيك فيه 3 زون. هذه لا زون الاولى، لا زون الثانيه ولا زون الثالثه. لا زون الثالثه اللي ابري ان دوكيمنت ما كتكتب فيها والو، واخا نكتبو فيها ما غاديش يبان في الدوكيمون اخر حاجه فيه هي دوزيام باج، وهذا هادشي ما كيتكتبش. يعني الدوكيمون ديالنا ديما كيكون بين ان دوكيمنت و بين دوكيمنت. هادشي هو لا باز ديال لاتيك. و الواحد الا بغى يتعلم لاتيك خاصو يبقى غادي ايتاب باغ ايتاب، ياخد دوكيمون يحاول يكتبو كامل. مثلا يكون فيه دو شابيتر ولا ان شابيتر دو سيكسيون بحال هكا، ويبقى غادي بشويه بشويه حتى يتعلم يكتب بعدا، يكتب بلاتيك دي تكست ويزيد فيهم دي فورمول. ومن بعد غادي نشوفو كيفاش غنديرو دي تراساج دي فيغور وبزاف د الحوايج اخرين كاينين في هاد لاتيك. هادشي اللي غنديرو في هاد لا فيديو. نتشوفو في الفيديو الجاي مع دي زاستوز و دي شوز اخرين مع هاد البروغرام.